يا ولدي، اللي يضحك على الريال يلحق. البارسا البارح ذاقت من نفس الكاس وبمرارة أكثر، خسارة في تيرانها وب 2-0 قدام أتليتيكو مدريد. صح البارح ضحكنا على الريال كي خسرت مع البايرن، بصح ما جازت 24 ساعة حتى ولات الضحكة غصة. لو كان نجيو للصح، البارسا البارح لعبت ماتش شباب بزاف، même وهما ناقصين داروا الضغط. شوفوا les stats، الاستحواذ والتمريرات كامل ليهم، بصح البالون غدارة. والتحكيم، خليني نهدر، ال carton rouge تاع كوبارسي بانت لي فيها بزاف الزهر الهارب. صح هو المدافع الاخر، صح ال faute ما كانش متعمد كاع، بصح واش دير، هذه هي الكرة، l'arbitre هو اللي قرر. بصح خلونا من هذه كامل، واش دار فيهم الفاريز؟ بيت عالمي من coup franc يدرس. ومن هذا المنبر نقولها les joueurs تاوعنا، attention من الارجنتين، الفاريز وميسي يقبضونا direct، اللي يغلط يخلص كاش. الحكايه مازال ما خلصتش، ال retour في الواندا راح يكون جحيم على البارسا كيما راح يكون صعيب على الريال في ميونخ. ربي يكون في العون والفرجه مضمونه.